لا بص، ده ميشا وساشا. لا ده روما. روما. لا ده سيرجي، ده سيرجي. رامي عياش هون بتعطيها تكتو وقتها كان انبسطت. مين هذا مرة؟ بص انا مش بعيد، طالع من ورا. شو كانت حلوين هون كانوا تيابي. غنيت هون اشجار بشام، هذا النهار غنيت اشجار بشام. كان على الطعجور يعني. هيك ما ضروري حسها تستحي شوي ولا لا؟ هي هيك كثير تستحي. بس نزلهم من عمت عيوني. انا وين؟ هون. لما كان انا تشوف صديقك. حلوة الصورة. حلو كثير. اوه هو ده. يا حركات انت. اوه افتخر يعني. عن جد وحياة الله. Wow. man كنت انصح ليك بشرفك. هون شو عم تغنوا؟ احبين. احبين نصيب هذا. شوف هاي الصورة، هاي كثير حلوة الصورة يعني كثير. روجان حبيبي بس جنبك بدرية، هاي أنا. طاهرة. طاهرة؟ ايه هاي حنك طاهرة. حلوة الصورة، ايه على اللمبون. عن جد هندي لا متنكر. لا كل فاكرة حالك انت يعني غير. لايك الزند، لايك لايك الباي والتراي. حلوة حلوة كثير. هي بخصوص انه pose؟ ايه كثير. ده pose. حلوة ايه على اللمبور. في شوية كثير confuse بس بتزبط اذا بتزبطها. خيا؟ خيا عم يقدر يوكل. ايه بس انت احلى واحد باخوانك بتعرف؟ صغير صغير، هم عامة صغيرين لسه. طب هون هيدي مرته يعني العائلة اللي بعتين لي اياها، هيدي مرته لعمو فادي ابن عمو للبابا. هيدا روي ابنهم. ابني سالي يرفع راسه رامي ستار، خليك هيك جبار داعمين اكتر، ما تخاف ما تحتار، مثلك كانوا صاروا كبار، بفرنسا ناطرينك ليل نهار متابعينك، ومن قلب ستراسبورغ داعمينك، باقي شهر بترجع الدار، بس هاي بنستقبلك ستار. حلو ماشي. بخصوص cut، بخصوص ال pose ناجي نزلها شوي. ايه والناي ناجي بعتهم حتى يوري. هذا شادي خيي. هاي انتي ابو الشيش. كيف هذه بأوضتي؟ هذا ما اجى. انت ناصح كنت. ناصح ناصح يا. كنت ناصح كنت. رجع رجع شوي لورا. فكرتك غبي بط ناصح يعني يفهم غبي. عن جد غير هون. بس وين هالصورة؟ مش عارف مين في وراي كان. Okay حلوة الصورة. عم ترجع؟ ترجع تعمل شيء؟ ما هون عادي. اكيد خلص. كثير حلوين كثير. ابو الريم. تبغى ايوه تبغى اعطيك كف. اعطيني. اعطيك كف واحد. لمكان ريت لمكان تبغى اعطيني العب فيها. ماري ماري لمكان ماري هاي لمكان اعطيك. بتعمل return. بدي ارجع على البيت هون، بدي ارجع لهون. لمكان انتي محصورة معاي بكل صورة. لمكان كدابة. كثير حبيت هاي أنا كثير محمد. أنا كثير جوعان مش قادر أحكي، رح نروح يلا. يلا رايحة أعمل أكل، شو بدك أعمل؟ محمد تعال شوف هاي الصورة. وين أحطها هاي؟ ها حبيبي؟ وين أحطها؟ حطها هون على التخت الثاني، حط أغراضك طيب شو دباديبك. بدك؟ حلوة؟ في صور ولا كأنك أنت. ليه؟ في صور كثير حلوين يعني ولا كأنك أنت، يعني أنت بيعرف بنشوفك كيف إنك يعني مش حلوة وهيك بتخزي. رامي رامي وين؟ شوفي هاي الصورة. ده ايه ده؟ ده فين ده؟ مش عارفة. ده عاجبني أوي. لا شوف هاي بشرفك. ايه ده كابتن هوك؟ حلوين. مع الطراد كلبة. ما شفت غير الأربعة ذوليك محسن هنا كذاب. شغلها زين. شفتوا متى طيب؟ حاطين صورة داخل. والله حطيت صورة؟ كم واحدة؟ يا ولد يا جيتار انت. انا بدي اتعلم جيتار، جيبوا لي جيتار. مين واحد؟ مين هذا؟ رامي. فيها بهالنهار الجميل احنا الاسمر يقبش ما تبغى تدخل عيونك دبها عسكر رامي نسيم دبها حبيبي. يا عاشقين رامي. هذا اليوم النحسة قوية، صورة أليمة كانت. هذا من التلفزيون مصورة. أول ما مرت هذا عطوا وقفوها صورة بوز وصورة هذه بعد حلوة. لا هو صور هن بيكونوا نازلين على التليفون كمان ستاف بيكونوا هون نازلين على والله؟ قوية. شارع ايه مدام. كمل كمل عادي. عندنا ايه دلوقتي؟ ايه عندنا ايه؟ مدام ماري. number 1 in our heart. ما شفتها هيدي number 1 in our heart top 1. شفتها. هذا وين ذي؟ هذا حركتك اللي غايزة ها؟ انت ديات اليسا علي اليسا رامي من لبنان. علي اليسا 1. حليها السنة. نفسها نفس ال pose صح؟ حلوة دي. بعد قوية. اللي بعده هذا مين؟ مين هذا؟ هذا اللي باعت هذا. ممكن عم ودع حدا. يلا يلا يلا. عم على فرسان أربعة. هذا من هنا صح دي الصورة؟ من ستار أكاديمي. هذا حلو، هذا نفس اللي عندي. هذا نزل هنا كورة. أيام إلي كنا كاملين صح؟ خيو باسل. خيك أنت؟ خيك أنت؟ فهمتين هيدا لما طلع باسل. يلا يلا. okay اللي بعده. يلا يلا. مين ذولي؟ مين ذولي؟ هو قصري مع امي وخيي وخيي. شادي ها؟ هاي لابسة سيد عزوز. عزوز ماشي بس طلع عزوز. قوية. انت شو انت لا الا لا انا لا مش في هذا صح، انا الثاني. هنا هنا أليم التبلو هذا. ماشي ماشي نروح ندمر. بدي بس بالصورة بعد. بس صورة واحدة؟ لا خلص هم دمروا لا. انا ما عندي دفتر موسيقى اصلا من اول. قوية مع كاظم. قوية. تعرف تعرف في صورتين، تعال شوف. ثنتين في باقي بس؟ وريني وريني بسرعة بسرعة. تعال ابي octobox، ابي octobox. عندك octobox please ساعدني. يلا خلينا خلينا. يلا يلا. ابي octobox.